السلام عليكم، صباح الخير عليكم. ندير لكم live للدار ان شاء الله ولا كتب ربي. داري لاباس؟ ها عنوان المحل وفاصلين الزغبي. هذه الرومبا تاع باب. هاي راهي فوق الرومبا، رانا ما بين الرومبا والرومبا. طلعوا لنا ال live باه نعطيكم. تشوف فيصل الله يحكم بيدك هكا. احكم بيدك هكذا. تجي من ثم. هي ثم برك ودور هذا. خليه هكذا. هذا منا؟ طلعوا لنا ال live يستركم. وين هما 73؟ تمام، شكرا لسنتك. بسم الله عليه بس. انا حتى شي نسيت 5 6 7 و8. هاي شكرا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دراهم مترتين ونص ب50. 2 مترات ونص ب50. فيه les couleurs كان ربي même ال motif ترى ما شاء الله يعني. اللهم بارك. 3 مترات مدام دوك نعطيك. ما نقدرش نجيب مترتين ولا ما نقدرش. مترتين نعطيك وين؟ 53 ولا الكتابة هيك. نبقى نديرهم خاد وخلاص. هاك. نبقى نديرهم ال vieux rose كيما قلت انت. شنو؟ كيفاه؟ قلت vieux rose. ايه vieux rose، ايه vieux rose تجي. تجي. لا مش انا جبت couvre-lit جبت couvre-lit اخرين ولا شكرا. وكل مليح. وكل شوية نحوس شوية ثلاوي. ثلاوي دي في الروج دي في ال noir. هذه ال noir مع ال gris. هذاك مليح. الروج مليح إيه. وكل مليح. ديري المخاطر ونديريه. الدرا برك. دور هنا بس دور. يا والله يبارك. يا والله غادي يكون ولدك تحلي واحد تقول لي ها شوف. مترتين ونص و50. كل وقت تحليها تقول لي هذه خير، تحلي هذه تقول هذه خير. قلت لي مالك تجيبي لي راح نجيبها. سلعة جديدة هنا. سلام. تفضل. وبركاته. السلام وبركاته. مترتين ونص و50. 240 اورو. في بلاطو انت نسيت. اه معليش براحتك. يعني ميرسي. الله يخليك. هيا انا. OK هبط. ايه ما كاينش مشكل. تبوا صفحتنا بركة يشتر خيداش خلونا partage الله يسترك. المهم شوف الله يبارك غادي نسقسيو هاد ال drap كيما وعدناكم جبنا لكم ال drap وقولوا لي على الصورة بركة واضحة. الصورة واضحة. منين نعطيك مرة؟ الصوارية راني جاي. اصبر نقطع على هذه. روح روح. وين اختي؟ اسمع معليش معليش براحتك. دور لي لك فيصل. شوف شكون يعيط شوف. خلي يعيط. حل حل انا بعدي حل حل حل. وين؟ امسك حل ال drap باش يبان هكذاك يبان بلا هكذاك حل حل. هاني motif كل ما شاء الله الله يبارك. 2 مترات ونص و50. 2 ونص و50 ألف. من qualité روعة. عكس 2 ونص و50. صلاة الله وبركاته. تاع العرايس. هاي تخدم هنا كرسينها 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 كتشوفي ماش قاعدين. الله يبارك الله يبارك. قمة papillon papillon في ال doré. سلعة ربي يبارك السومة ما تحكيش وال qualité المليحة. أمي يبارطاجي ولا ماشي يبارطاجي فيصل قول لي. ماني نشوف في والو. راك تشوفي والو واش راك تشوف؟ نشوف غفلة. هذا وين في العشرين الله غير عيب عليك. قال لنا ال partage سيدي بوخالي هذا. علاه البخل اللي ما ندخلكمش بالسلعة وانتم تدخلونا بال partage. السلعة هذه يشوفوها 20 بركة عيب الله غير عيب. لازم يشوفها الجزائر complet. عندنا قريب 30 motif 30 motif. يقطعي تعرفيش؟ السلام وبركاته. السلام وبركاته. السلام وبركاته. مدام واش راكي ça va لاباس؟ شوفي من فيصل هاكا مالية 50 ذنب. قلت لها روحي دغري live نشوفكم بعد. نعطيك راني تعجبنا الشيخ ها ام دايرها. شكرا. شكرا. السلام وبركاته. مترات من هنا. هاني جاي مدام. لا غنستناو فيك. قدام قدام. 6 76. شنو هو؟ ما المليح هذو كي يحبوا يكريو كي أربعة. أربعة. السلام وبركاته. هذا ما نسرقتي مبدلة، هذا وين ديتو ما جانيش. شوفي مريم. ها انا ندير في بلاصتو. شوفي مريم شوفي. شحال هذا خويا من هذا 25. معليش normal ورا المشكل. عطي لي. هذاك ما عنديش. كاين. كاين سيد ساعتين هذيك 30 ساعتين. يا مدام 10 مترات يجيو 300. بصح حاجة مليحة. جاوه المطارح المفايد الريدوات. حكم ديما الأرض ما تحكمش. 8 6 زيد وديهم. مليح هذه الصالصه، ما تزيديش تلقاها مرة 53,000، 53 اللي باطل. هاي خلاص، ها باش نكون في الحلقة القادمة ان شاء الله. خلاص لحنا هذاك مترتين وين تستاهل. وين راهم مدام؟ كيف كيف l'imprimé هذيك 30 على بعضها. وين نمشي في المطار ولا هذاك لا؟ المطار. شنو ترى ثانية؟ عايشك عطيني. وعطيني من هذا. وين؟ كيف تدي؟ ندي كنت هكا. مترتين؟ مترتين. اه بصح هذاك عندك مترتين ب 50 هذا. مش كيف كيف البريد. هذا مترتين ب 50. 3 ب 70، مترتين ب 50 مطار. واللي رجعتي تي مترتين ب 35. مترتين 3. مترتين. دفع لي من هذا في هذاك 50. هذاك مترتين ب 50. زيد لك 15,000 على الاخر. زيدي ما تزيدي. نعطيك هذا. متر ونص هذاك، 6 مترات. مشينا مع 6 مترات، جات كلمة 60. وراه مطر هذاك 25 مسخة، يا غسليه وخيطيه. متر 20 متر. قريب 8 ها خالي تبقى بان عندنا. هاك 53. وراه لي قلت الروس هذا. شحال 15 في متر وثنين. ليش؟ احكم 15 وزيد 20. 35. هذا قال لي زيد لي 15000. قالت 15000 وعندها شي 35. 35. 35 40 50. كان نعطيك الصواري هذاك ما هات هات. شكرا بارك الله فيك. هذا المتر تاعو وراه 15000. وين هذاك متر ب 20 15000 هذا اللي قطعت هذاك 20. هاي خلي بس روحي. عطاني متر. أربح درنا بزاف. معليش متر ونص هنا مدام. احسب له فيصل مثل. ها شنو؟ قعدت 2500. معليش مش مشكل. لا تحسي روحك تجي نفسك. عندك 600 940. واش عندك لوك؟ 4 هذو. عندك 470 210. 210. عندك 15000 225. هذا بدل متر 25 هذاك. راه صواري تاعك صواري. ها ورتي. معليش نقطع عليكم نخبيهوش ما كاينش مشكل. عيش هذاك مع السروال مدام صوبيناه 120 نحسبوه. كي القطب. شريت من هذاك. هاي شحال هذا منه؟ 20. 20 متر. راه تاع الولاد ما كانش المرة الجاية. قلت تاع الكبار. بدل متر متر 20000 متر 200 ونص 50 ضرب 50000. كيلو لتر. حاجة مليحة. ها ربع كيس كيل هذا تاع 20000 اللي راه انت. هذيك طرفه. هاي سيبوه روح يسلكي من هي هو روح نقطعو نديرو في الساشي ما كاينش مشكل داير يتي. هذا 6 وهذا 4. وراه استنى هذا 4. هذاك 4 والاخر 6. صاي سيبو دوك نقطعهم. هذا وحدهم. هذا لا sachet لا sachet. ما كاينش الكبار، كاين الكبار خلاص. خلينا زوج ندير كل واحد لوحي. لا دير في sachet صغار. والله خلاص. هذا نحسبه بزوج ونص. اسمه 50000. 50. هي وفيت زوج ونص. ما تهجم قلنا كل متر شيء، تهجم كل شيء كبيرة. شكرا بارك الله فيك. هذاك وراه عايش. وينك؟ وراه. خلاص هذاك ها ولكل الاخرين ها مرة ها مرة من بانو ها وراه الاحمر هذا. ها مسمى، روحي روحي دوك نعتك، روح. ها وين راح؟ تولي الاحمر قد قد، هم ثلاث رويله. وراح اختي 25000 هذا تاع الحجاب اختي. ها منا هاك وراك خلفك، ورا هذا القرون هذا. حط يدك ثم قد قد، هذوك هما لون ليا لون، زيد لي ليا لون. هذوك هما واحد زوج ثلاثة. اللي couleur هذه اللي داتها خلصت. هذا هو الطرف الاخر. 20. هاكا 5. البرادة ما كانش مدام. اصبر نكملوا ال live تاع الدرا. بارطاجيو من 20 تحبس ديما في 20. حبش تفوت 20. ها هو الدرا. وراه 3 ب50. مترتين ب35. ها متر ب20، متر ونص ب25، مترتين ب35، مترتين ونص ب45، و3 ب50. تجيك 17000 متر، طاح لك 17500. طاح لك المتر ب 17500، تسمى مترتين ب35. فهمتي؟ ها هو الدرا، ها هو الدرا ثاني. سمحوا برك جا شوي غاشي. هادو كل درا. المهم كاين les motifs بزاف، السومه تاعو هايلة، qualité fort. كاين تاع رايس، كاين تاع الدوم، كاين تاع العجايز، تاع كلش. Noir et blanc l'entente. مرحبا بكم.